نفتحها عشان نلعب فيها مع بعض. يلا حبي كومنتر. اوه هنتفتح. وقف القطر يا محمد. الله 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 الله، ايش وقف القطر يا محمد؟ يلا ورينا هتعرف توقف القطر ازاي. لا مش توقفه بايدك. ايوه لا استنى بص، شوف القطر ماشي. اقفل عليه. اوبا محمد ما عرفش يقفل على القطر. حاسب ايدك كده. لا لا بص بص بص، سيبتي كده وهي هتوقف على القطر. اهو القطر واقف. بص عسكري الشرطة واقف، وقف القطر، موقف القطر. يلا يا محمد افتح القطر خلي القطر يمر. يلا افتح القطر. وقعت العسكري يا محمد. برافو. هوبا الله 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 الله، القطر جميل. شوف ازاي القطر جميل يا محمد. الله ده بيجري جامد، ده بيجري بسرعة قوي. شيل ايدك عشان نصور لاصحابك. واو ده بيطلع وبيجري. شوف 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 شوف. واو ده بيجري جاي. شيل ايدك شيل ايدك. واو الحق القطر. وقف القطر وقف القطر بسرعة. وقف القطر بسرعة. هوبا وقف القطر يا محمد. يلا مرة القطر. برافو جميلة. يا حبيتك قوي، حبيت اللعبة. قطر بالانجليزي يعني ايه يا محمد؟ ترين. برافو عليك. افتحوا. افتح القطر. لون القطر ايه يا محمد؟ لون القطر وينزل. Which color? Yellow. Yellow and blue. Yes, yellow and blue. برافو يا محمد. واو وقف القطر وقف القطر بسرعة. يلا استنى اما اسألك سؤال. استنى اسألك سؤال يا محمد. طب تعالى كده. القطر ينفع حاجة تقف قدامه؟ لا. مينفعش حاجة تقف قدامه، هياخد أي حاجة ويمشي. الله.
الله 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 الله، ده القطر ده جامد قوي. مش حاجه بتقدر. يلا انت عكست تجيب القطر يا محمد. اوبا، افتح القطر افتح القطر افتح القطر بسرعه. الله الله، ده القطر بيطلع وينزل. شوف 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 ماشي ازاي ماشي ازاي. بسرعه بسرعه. بابا الله الله. اوبا، القطر ده لونه ايه يا محمد؟ يلو اند بلو. اوه، طب تعرف تشاور لي كده على لون البلو؟ اهو. فين؟ برافو عليك برافو عليك. امال اللون ده اسمه ايه؟ اللون ده اسمه ايه؟ Green and yellow and yellow. اوه شاطر يا محمد. او كده كل اصحابك عرفوا انك ولد شطور. كل حاجة. والكوماندر ده اسمه، الكوماندر ده لونه ايه؟ العسكري لونه ايه؟ العسكري اللي هناك ده لونه ايه يا محمد؟ والعسكري ده لونه ايه؟ بلو. لا ده مش بلو، ايه ده؟ ده وايت كلر. White color. ايوه. Peach color. اوه القطر عايز يعدي. افتح القطر افتح القطر بسرعه عشان اسالك سؤال تاني. برافو. القطر الحلوة. دوبة مفتوحة. ايه يا ده بياخد كله بسرعة. واو، جميل جميل القطر خالص. ده بياخد كله بسرعة. ايوه بيطلع ويجري. واو واو واو. ده سرعته كبيره قوي يا محمد. ايوه ده احنا يلا تيجي نعد من 1 ل10 ونشوف سرعته قد ايه. يلا 1 يلا. ها 1 2 2 3 3 4 4 5. 5 اوه شوف اما نعد 5 يجي هنا يقف. يلا كمل. ها 7 8 9 10 أوه. 11 12 13 14 18 19. اوه برافو يا محمد برافو يا محمد. أصل أنا فتحت له عشان تدخلنا في وقت أكلنا. ده جميل. ممنوع السيارات. ممنوع السيارات فعلا عند القطر. ايوه عشان لما تخبط فيه كده يتكسر. واو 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 ده ضروري. محمد انت مبسوط خالص باللعبة. سريع عشان انا سريع. واو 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 واو. تعالى نتفرج على اللعبة كده. الله، ده العسكري وده المكتب بتاعه وده ايه ده الجسر اللي بيعدي من عليه القطر ودي القضبان بتاعت القطر. القطر بيعدي كده. واو حاسب يا محمد حاسب يا محمد. يلا نركبه تاني. شفت اللعبة جميلة ازاي؟ جميلة قوي. يلا نقول يلا اشكر اصدقائك انهم قعدوا يتفرجوا معاك على الفيديو. خلوهم قول لهم يدوسوا ايه؟